سكتوا سكتوا، راه حنا حكومة زعما، راه حنا هما اللي. مرحبا بكم في قناتكم على يوتيوب. أتمنى أن تدعمون في الاشتراك ومشاركة وتعليق لكي يصلكم لكل جديد. سيد هاد الحكومة غنبداو نتباكاو بحال الدراري الصغار. صافي سكوت شوية، سكوت الله يرضي عليكم. صافي الطالبي، صافي اخويا، راه قطعتي ليا قلبي، صافي راه ما غيتحاسبوش معانا، صافي اسكت اسكت، انا غنبقى حداكم، انا ما غنمشيش بزاف. بيتاس الله يرضي عليك، ما اسكت صافي اخويا، راه شوف قلبي راه غيطيب. خوت بركة من البكا الله يرضي عليكم، طيبتوا لنا كلمة الله يخليكم، راه حنا حكومة خاصنا نحترم. صافي قلت لك اسكت الله يرضي عليك، دخلنا عليكم غير بالمزيزيله اللي تشاركنا فيها هذه 5 سنين وحنا كنعرضوا فيها، دخلنا عليكم بالمزيزيله. الى ما شوية ديال السكوت، خليوني رانا وجدت الجواب على الاسئلة ديال المواطنين وبغيت نجاوبهم باش ما يقولوش انني مشيت بلا ما نجاوب. تعرفني انا ما كنعرفش اللغة العربية بزاف، ما كنعرفش نحفظ، وحتى وزير الثقافة عاوننا عليه، حتى هو كينصب المضارع ويرفع الماضي وكل شيء، فلهذا انا غنحاول. ايها المواطنون، اولا نطلب منكم الهدوء، ما تخافوش، الوضع ماشي كارثي، غير ميت سريرية. اولا كنطلب منكم الهدوء، الهدوء الله يخليكم، الهدوء الهدوء، صافي ما تبكيوش، انا راه مازال كاين هنا، واش انا غنخرج من المغرب؟ انا معاكم وخرجت من الحزب ولكن راه باقي معاكم، وحق 60 حزب ما غنمشي. ايها المواطنون، راه الوضع ماشي كارثي، ما تخلعوش، راه ماشي كارثي. هو حقيقة ان الوضع ميت في السرير، ولكن راه ماشي كارثي، راه كاينه حياة اخرى من بعد الموت. اقتصاد بطبيعة الحال في عناية مركزه، بالنسبة للتعليم فهو في الانعاش، اما الصحة دفناها ومشينا نشربوا قهوة. ولكن راه ماشي حنا هما السبب، وهادشي اللي بغيتكم تعرفوا، اننا ماشي حنا هما السبب. السبب معروف، الشعب ما باغيش يتعاون معنا، من اللي جينا هو كينتقدنا، ما بغى حتى واحد يعاوننا، حنا كنخطوا وهما ما كيتبعوش الخطة، بحال الركراكي مع l'équipe nationale، هو كيخطط ولكن هما ما كيتبعوش الخطة، وتيقول لك ما الخطة ديال الركراكي. نعتذر على الاسعار اللي طلعت بطبيعة الحال، ولكن اش غدير، السوق حره، وبما انها حره، حره بزاف، حره لدرجة ما بقيناش قدرنا نكونتروليوها، حنا كنزيدوا شوية وحدين اخرين كيزيدوا بزاف، كي غندير اليوم انا؟ اما البطالة اللي ارتفعت لان الشباب ما بغاوش يخدموا، حنا كلهم باغيين غير يمشيو للتيك توك ويمشيو للانستغرام واليوتيوب لان فيه الحبة. اما بعد الفتيات عوض باش يمشيو يخدموا كيمشيو للروتين، لان الروتين اليوم ندخل لهم الفلوس، ولاو عندهم الروتين حتى في الدخول. اش غندير اليوم انا؟ داكشي علاش ال chômage طلع، وشحال كاع طلع؟ شنو هي 13%؟ يعني الا كان 13% ما تنساوش بان الاكثرية راهم خدامين، كلشي باغي ياكل وباغي السكن وباغي الكرامة، منين غنجيب لهم انا هادشي كله؟ خذوا حاجة وحده تفهموا عليها. كنعترض على الفساد اللي منتشر، ولكن بصراحة الا ما سرقناش حنا او لما بزنسناش حنا، شكون اللي غيجي شي واحد براني وغيدير هادشي؟ اللهم فينا حنا. الاموال العمومية ما تسرقاتش، غلط. عندك يحسب لكم بان الاموال العمومية سرقات ومشات، راه غا بدلات البلاصة، كانت في الخزينة العامة ودابا ولات في جيوبنا، يعني خليناها في الدفا. ما تخافوش، حنا عندنا واحد الخطة ديال واحد 20 عام اخرى، صبروا علينا 20 عام، انا غنمشي ولكن هما غيبقاو معكم 20 عام، وهذا غيبين لكم انهم فعلا انتصروا، انهم بقاو شادين الكراسة. شكرا على الانتباه.